يا رفاق، فإنكم بالتأكيد تعرفون جميعا كتاب جينيز للأرقام القياسية، وإذا سبق لك الاطلاع عليه فربما أدركت أنه يمكنك العثور على صفحات على العديد من الإنجازات المدهشة حقا، وبعض الأشخاص العاديين على استعداد لفعل الكثير من أجل أخذ مكان في هذا الكتاب. وقد تكون لحظة مجده هو أنه حاول أيضا التغلب على بعض الأرقام القياسية، وربما حتى تسجيله على الهاتف، ولكننا نتحدث عن الأشخاص والأحداث الغير العادية التي تم تسجيلها حقا على صفحات هذه المجموعة الشهيرة. هل تشعر بالراحة؟ لأنك اليوم سوف ترى أكثر 7 أرقام قياسية في كتاب جينيز. المسامير. من المؤكد أن هذا الرجل لم يستخدم مطرقة في حياته. في دقيقتين فقد تمكن من دق 38 مسمارا بجبهته، وهذا الشيء لن يصدقه أي شخص عاقل. لكن انظر بنفسك إلى الرقم القياسي الذي تم تعيينه بواسطة المقاتل الأمريكي جون فيرارو المعروف باسم رأس المطرقة. سوف نتعرف عليه الآن. فقط تحذير: لا تحاول تكرار هذا في المنزل، لأن هذا الأداء يمكن أن يسبب أضرار جسدية خطيرة ويمكن أن يكون قاتلا. ولكن كيف يتمكن جون بالقيام بذلك وبدون خدش واحد على جبهته؟ ليس هناك سر، إنه ببساطة لديه عظم أمامي أقوى ب3 مرات من عظمة الشخص العادي. من خلال هذه القدرة الغريبة التي اكتشفها في طفولته عندما كسر الباب عن طريق الخطأ برأسه، عرض هذا الرجل مثير للإعجاب لدرجة أن الناس يشعرون بالحزن والدهشة في مشاهداته، وينتهي بهم الأمر وهم يديرون وجوههم ويغطون أعينهم. لا يمكننا إلا أن ندرك أن هناك حقا رجل مطرقة على كوكبنا. الساقين. وربما لاحظت أن سجلات كتاب جينيز ليست دائما ممتعة، ومثال على ذلك البريطاني ماكس موسلي الذي انضم إلى الكتاب الشهير لكونه قادرا على تدوير كلا القدمين في الاتجاه المعاكس بمقدار 157 درجة. كان ينقصه القليل جدا لكي يدير قدميه للخلف بالكامل، ولكن هذه الموهبة الغريبة لم تظهر من العدم. قبل سنوات قليلة قرر هذا المراهق أن يبدأ تدريب مرونة مفاصله، وتمكن تدريجيا من تحقيق هذه النتيجة المذهلة، ولكن كان هناك القليل من الخوف. ألا تعتقد ذلك؟ العجلة الخلفية. إذا كنت قد ركبت دراجة نارية من قبل فمن المحتمل أنك تعرف مدى صعوبة الحفاظ على التوازن، ولكن هذا الرجل لا يبدو أنه يهتم بشيء. بطل العالم 6 مرات في سباق الدراجات النارية ويليام جوزيف دينلوب سجلت بيكير رقما قياسيا جديدا بإكمال 60 كيلومترا من التحول المقطعي في جزيرة آيل أوف مان موازن على العجلة الخلفية من دراجته النارية. تم الانتهاء من الدورة من خلال جوزيف أنه في غضون ساعة و35 دقيقة تمكن البريطاني من التغلب على الرقم القياسي باستخدام دراجة نارية معدلة خصيصا، ولذا فقد تميز اسمه إلى الأبد في جينيز. الشيء الأكثر إثارة للإعجاب هو أنه خلال هذا العمل الخارق لم يتم وقف المسابقة ولا أي شيء، وهذا يعني أن الكثيرون من المسابقين يريدون تحطيم رقمه، ولكن لم يكن من السهل التغلب على هذا الرقم القياسي. السلة. هل تحب كرة السلة مثل هذا اللاعب الأسترالي مارك هيرمان؟ دخل في دفتر سجلات جينيز بعد رمي كرة السلة في سلة من ارتفاع 180 مترا. الأكثر إثارة للدهشة هو أنه يحتاج إلى 3 محاولات فقط. ألقى صاحب الرقم القياسي الآن الكرة في السد المحفوظ في وقت سابق. كان الشاب قد حقق بالفعل من قبل ارتفاعا هائلا يبلغ 162 مترا في ذلك الوقت الذي تم فيه الرمي من سطح ناطحة سحاب سماء جيستالت في أوكلاهوما سيتي. الدومينو. بالنسبة للسجل التالي كان أكثر من 150 موظفا في أحد الحانات في دبي يستعدون لما يقرب من 6 أشهر. جيدا، الآن يمكنك رؤية النتيجة. هذه هي أكبر وأسرع تأثير الدومينو على منضدة بار مع دفعة صغيرة في 55 ثانية فقط. تم إسقاط 4578 كوبا جراء التدافع، إلى جانب أن العملية برمتها كانت مذهلة.
تمسك بالسائل من الأكواب في أكواب أكبر، مما أدى إلى كوكتيلات حقيقية. رجل السايبورغ هذا هو نيو هابيرسون، إنه يستمع إلى الألوان المتحدة، وقد تم الاعتراف به رسميا كأول سايبورغ في العالم، وهو لقب حصل عليه بفضل الحفظ الخاص المزروع في جمجمته، والذي منحه القدرة على تمييز الألوان. الذي ولد بعمى الألوان، وبالتالي حرم تماما من الرؤية الألوان المختلفة من حولك طوال حياتك. ولكن التقنيات الحديثة قادرة على حل هذه المشكلة. ما عليك سوى إلقاء نظرة على الكاميرا الفيديو المثبتة فوق رأس هذا الرجل، يترجم كل لون بشكل أساسي إلى 360 موجة صوتية مختلفة لكل لون من الألوان الأساسية. ملاحظته الخاصة: الأظافر. أيانا ويليامز البالغة من العمر 60 عاما هي ماركة مسجلة حقيقية في مسقط رأسها في هيوستن. سيقوم العديد من الأشخاص الغير معروفين تماما بفعل ذلك في الشوارع، ويطلبون التقاط الصور معها صراحة مع أظافرها بفضل كتاب جينيز للسجلات. العالم بأسره أصبح يعرف هذه المرأة الأمريكية الشمالية وأظافرها، وهي الأطول على هذا الكوكب. يبلغ طول كل واحدة في المتوسط 60 سنتيمترات. تبدو كذبة، لكن هذه المرأة لم تقطع أظافرها منذ 23 عاما. بالنظر إلى هذه الأظافر المنحنية العملاقة، لدينا انطباع بأنها كذلك. عمليا مستحيل تعيش حياة طبيعية مثلنا، ولكن قالت أن أظافرها لا يشكلون أي عائق لي. كانت المرأة تقود سيارتها دون أي مشاكل، تقوم بالطبخ، تقوم بالمكياج وتسريحات الشعر المختلفة. هذا كل شيء لليوم، حتى المرة القادمة. وداعا يا رفاق.